السلام عليكم اخواتي وحبايبي ومحبين قناة اسرار الصيد في كل مكان ومحبين الصيد عامة. النهارده يا جماعة نزلت اصطاد، لقيت حاجة غريبة كده بتحصل في السنة مرة او مرتين، قلت لازم اعملها لكم. بس قبل ما نشرح اي حاجة دوس لايك، ولو انت مش مشترك اعمل اشتراك عشان نتعلم الصيد كلنا مع بعض، واحنا طول السنة صيد زي ما قلت لك. المهم يا جماعة عشان ما اطولش عليكم، النهارده حاجة بتحصل كده مرة في السنة او مرتين. الاكسجين بيقل جدا في المية، لان المية دي زي ما احنا عارفين المية دي واقفة، ما بتتحركش، يعني مش بتاخد وتمشي زي النيل كده. ده صرف اراضي زراعيه. فاما الجو بيحرر جامد مع وقفه الميه بتعمل نقص في الاكسجين، مع خنقه الكوبري بتاع كوبري البحر اللي هو اسمه كوبري قلتا والكلام ده. فبيعمل خنقه للميه مع الحر مع البتاع، بيعمل نقص اكسجين. السمكه كلها معومه في الميه، يعني انا هصور لكم السمك دلوقتي، تلاقوا سمك معوم بطريقه رهيبه. السمك ده مش هياكل، يعني انا ما فردتش العود ومش هنزل الصيد، انا عارف ان السمك ده كله مش هياكل. هصوره لكم دلوقتي، سمك كتير جدا منتشر اكنها حصى، يعني زي الحصى اللي في الارض، هو السمك دلوقتي في المايه زي الحصى اللي في الارض. فانا هصوره لك وازوم لك عليه. اما تلاقي المنظر ده ما تنزلش، وانت مش هتاخد سمك والسمك ده مش هياكل، ولا بالليل بقى ولا بالنهار، يعني لا تنزل بالليل ولا تنزل بالنهار. اصبر يومين ثلاثة لحد ما المية تظبط تاني. هي كانت ظبطت واشتغلنا عليها وجات المنظر اللي انت شايفه ده الاسبوع ده. فهو البحر الفرعوني بالذات ما يعني ما بيتوعدش. يلا عشان انا ما اطولش عليك، ناس كتير بتقول ان المقدمة بتبقى طويلة، فانا مش عايز اطول. هصور لكم السمك دلوقتي وهشرح لكم برضو، والسمك عايم كده هو ما بياكلش ليه وهياكل امتى والكلام ده كله. ماشي، يلا انا هقلب بقى الفيديو واصور لكم السمك. معلش انا كان نفسي اصور لكم سمك النهارده، بس هي كده بالمنظر ده مش هتاكل حاجه خالص، فهتبقى مهلكه على الفاضي. هقلب لكم الكاميرا واوريكم السمك هو مزوم عايم ازاي وازوم لكم عليه. بصوا يا جماعه، يعني بص ركز في الصوره، شايف السمك؟ شايف الحاجات دي؟ النقط السودا دي كلها سمك اهو. بص لما الطير بيعدي من فوق منهم بيعملوا ازاي. لما تبقى الميه بقى عامله معاك كده وصحيت الصبح لقيت السمك بالمنظر ده، ما تقولش انا هصطاد. يعني انا صحيت اصطاد زي ما بقول لك كده، لقيت السمك عامل بالمنظر ده. ده ما هو السمك صيد، دي سمكة نقص اكسجين في المية، فدي ما بتاكلش. يعني ما تقعدش على المية وتضيع وقتك. لازم تعرف البحر الفرعوني ده شوية حاجات عنه كده عشان تاخد سمك. شايفين اهو؟ انا صحيت الصبح عشان اصطاد، لقيت المنظر ده. ده يا جماعة نقص اكسجين في المية. المية عشان واقفة مع الحر فتعمل نقص اكسجين في الميه، تبقى السمكه عامله زي كده زي ما انت شايف كده بالظبط. ده مش هياكل، ان السمكه اصلا مخنوقه. ولو في بياضه ولا حاجه في الميه، البياضه ما بتستحملش كمان، يعني البلطيه بتستحمل شويه، البياضه بتموت. يعني البياضه ما تكملش بتموت. انا قلت اقول لك على المعلومه ديت، لان في ناس لقيتها بتصطاد على الميه دلوقتي بتقول لك الميه ايه والسمك ظاهر اهو تصطاد على العايم. لا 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 لا، ده مش هياكل خالص. لما تعمل ايه اهو المنظر ده بالمنظر ده ما ياكلش. ده الميه مضروبه وناقص اكسجين في الميه، مش هتاخد منه حاجه، هتضيع وقتك. مم. يعني انا حتى والله ما نزلت ما نزلت العود حتى اهو. مم. اهو بحر كله بالمنظر ده. دي حاجة بسيطة كده انا حبيت انزلها لكم عشان تبقى عندك معلومات بالمية اللي انت شغال عليها. ما تقعدش على المية وانت ما يعني معلوماتك قليلة بيها، مش هتاخد حاجة وتتعب نفسك. لما تبقى عارف شغل المية اللي انت قاعد عليه، وقت ما تنزل هتاخد سمك. ده لما تقعد لحد بكرة جنبه مش هياكل. وعلى الظهر كده ولا حاجة هتلاقي السمك اللي عم معوم ده اختفى، ابتدت المية يعني تغير شوية، الأكسجين تمام، هتلاقي السمك ده نزل. بس هتصطاد برضو مش هتاخد حاجة عشان ما تتعبش نفسك. يعني يوم يومين لحد ما المية تظبط تاني وترجع تصطاد. انا حبيت انزل لكم المعلومة دي يا جماعة برضو عشان الناس يبقى ايه عندها خلفية بالمية.
ليك استفسار عن اي حاجة، عايز تسأل عن اي حاجة، احنا تحت امرك. يلا يا جماعة، اشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله. انا كان نفسي النهاردة اصور لكم سمك واعمل لكم فيديو صيد، بس زي ما انتم شايفين المنظر كده، السمك ده مش هياكل خالص. النقط السوداء دي كلها سمك اهي، اهي اهو. شايف السمك عامل ازاي؟ اهو. ده ما ياكلش، متعبش نفسك عليه اهو. ليك استفسار عن اي حاجة انا تحت امرك، اكتبها لي في الكومنتات وانا تحت امرك. يلا نشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.